السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اللي راهو يشوف فيا مع الصباح نقولوا صباح الخير كيما راك تشوف هذا وين بديت القهوة تاعي، واللي راك تشوف معايا فيا مع العشية نقول لك مس الخير عليكم. البنات راني راح نجوز معاكم اليوم روتين بزاف هايل، حنبدا من الصباح حتى العشية وحندير معاكم واحد الوصفة كاع تحبوها واللي هي المحاجب. mais بصح على بالي بلي حتقولوا بلي الوصفة تاع المحاجب كاينه في القناة تاعك، لا لا، هاد الخطرة حندير معاكم وصفه بزاف هايلة بدلتها، درت المحاجب mais هاد الخطرة باللحم مرحي بال viande hachée. جا واحد المحاجب واش نقول لكم، راجلي زوج خطرات وهو يقول لي عاوديهم لي. نروحوا نبداو الفيديو تاعنا ان شاء الله يعجبكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. بسم الله. كما راكم تشوفوا فيا راني نقي في كوزينتي لهنا قبل ما نشرب القهوة تاعي. حبيباتي كما راكم تشوفوا حليت التواقي، نهار كان بزاف بزاف شباب. شوفوا الشمس، حليت التواقي دخلت الشمس هذيك السخانه، واش نقول لكم ما شاء الله نهار صح شباب، نهار ماشي تاع قاعدة في الدار. mais انايا قلت لا لا، نهار اليوم نحل تواقي، نقي دنيتي، نخلي الشمس تضرب في الدار. شوفوا كانت 8:30 كي راحوا ولادي يقراو لهنا، يقراو على 9، كانت 8:30 بديت نحل، نقيت، خملت بيتي، جوزت balai، جوزت نشاف، طويت الفراش تاعي، الصالون. ومن بعد جا راجلي كي دا وليداتي للمسيد، جا قليت له البيض وهو تاني كمل راح لخدمته. لهنا حبيباتي راني راح نشرب القهوة تاعي. شفتوا راهي 9 تاع الصباح، دوك تقولوا هذه فنيانه وعلاش على 9 تاع الصباح كاين كاش وحده تشرب قهوة على 9؟ mais انا لا غالب، انا نحب كي نشرب قهوتي تكون دنيتي كاع نقية. اللي يعرفوني راهم على بالهم باللي نحب نشرب قهوة تاعي، نستغل القهوة تاعي، ما نحبش نشربها هكذا ونوض نجري، لا لا، نحب نستغل هذيك القعدة وهذيك القهوة. كل واحد وكيفاش. شوفوا نهار بزاف هايل، الشمس، ما تقدريش ما تقعديش تشربي قهوتك بالعقل. ومن بعد نتكلوا على ربي. لهنايا شعلت الماشينه تاعي، دنيتي كيما شفتوا راهي ما شاء الله كلش في بلاصتو. لهنايا طلعت نشرت الحوايج، كي حبست الماشينه نشرت حوايجي، قلت ن profiter كي كاين الشمس هكذاك تضربهم الشمس وينشفوا بعقلهم، البرد دار فينا حاله، mais الحمد لله. لهنا راني ديتكم معايا حبيباتي باش نروحوا نشرو السميد باش نديروا الوصفة تاعنا واللي هي المحاجب اللي قلت لكم. لهنا رحت عند المغربي يبيع كلش واش تحوسي تلقاي، عندهم واحد السميد ما شاء الله. ديت 2 كيلو، كيلو حنديرو الحاجب تاعنا والكيلو الاخر حندير معاكم الخفاف وندير معاكم حاجات واحد اخرين. وشريت كيلو تاع سميد moyen باش نديرو الكسرة، على بالكم باللي حنا نموتوا على الكسرة. لهنا نروحو نبداو الوصفة تاعنا. كيما راكم تشوفوا راني وجدت كاع المكونات راه محطوطين، bien sûr الهريسه والطوماطيش، شوية فلفل كحل وشوية كمون واللحم مرحي تاعي والبصل والسميد رطب والزيت، هذا مكان، والملح. لهنا وجدت المقله تاعي درت فيها شوية زيت، تحبي زيت الزيتون ولا تحبي زيت سانغو عفوا، انايا درت زيت سانغو كيما كي تشوفي فيا. وخليت هذاك البصل تاعي يتدبل غير بالعقل، يطيب هكذايا على نار قليله، نقصت لها وخليتها. من جهة واحدة اخرى كيما راكم تشوفوا جبت كيلو تاع سميد، انا لهنا درت كيلو تاع سميد ارطب، درت له زوج مغارف تاع فرينه. انا نحب نزيد هذوك الزوج مغارف تاع الفارين. والفت وشفت وحده من فاميلتي دارت هكذايا مرا كبيرة، يبقى قلت نتبع بالنصيحة تاعها، جاو قلت لكم ما شاء الله، دوك تشوفوا في نهاية الفيديو. ومن بعد درت شوية ملح وبديت نطم بالماء دافي، ماشي ما بارد وماشي ما سخون، الماء دافي يسهل لك عملية العجن تاعك و vite vite تتعجن. لهنا غطيتها خليتها ت reposer. رحت للبصل تاعي، شوفوا كيفاش هو بدا يطيب هذاك البصل تاعي ودبال كاع يتيك، زدت له الملح والفلفل الكحل وشوية كمون، هذا ما كان كيما شفتوا. ومن بعد نرمي اللحم مرحي. وعفوا نسيت باش نقول لكم درت زوج سنينات تاع الثوم، اللي حبت دير واللي ما تحبش ريحه الثوم ما ديرش. المهم انا قلت لكم باش ما نكذبش عليكم وما نخبيش عليكم. لهنا راني جبت العجينة وزدت عجنتها الخطرة ال deuxième كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نغطيها ونخليها. وشنو دي كل ما كي تعجنيها الخطرة الاولى وال deuxième قعدي زيدي لها في الماء حتى تشوفوا العجينة كيما وريتها لكم. فين يديروا المحاجب ام على بالهم. انا المهم لحقت لكم الوصفة تاعي، ان شاء الله تعجبكم. وهذه هي. لهنايا اللحم تاعي راهو دخل مع هذاك البصل، راهو طاب او بدا يطيب عفوا، او بدا يدخل له طياب. رميت 3 مغارف تاع طوماطيش تاع داخل قطع تاع الزروديه فيها البصل تاني. déjà partagيتها معاكم في الفيديو اللي فات كي درت معاكم اللوبيا. بزاف هايله. انا دوكا كي جيت لاسبانيا راني نستعملها غير. وزدت مغرفه صغيرة تاع الهريسه. على بالكم بلي حنا العرب ولا الجزيريين بالخصوص نحبوا المحاجب حارين، زدت لها غير شوية باش وليداتي ياكلوا تاني، يحبوا شوية الحار وليداتي. ومن بعد نزيد كي نكون راح ناكل نزيد. لهنا كيما راكم تشوفوني راح نجري الفيديو هكذا باش ما تتكرهوش وما يحكمكمش الملل معايا. انا درت الزيت وزيت زيت زيتون وزيت سانغو كيما راكم تشوفوا، و خلاص راه وجد كلش. العجينة تاعي خليتها reposer، تشوفوا طلقت روحها، واللحم تاعي راهو ابرد. لازم تكون العقدة تاعك ولا التشكشوكه تاعك هذيك تكون باردة هكذاك باش كي تحطي فوق العجينة تاعك ما تتحلش. ولا هنا راني جبت papier cuisson قطعته carré هكذا باش المبتدئات، انا ما نكذبش عليكم، انا تاني راني مبتدئه، ماشي زعما شيف ولا انا تاني راني كيما نتوما اللي يقول لك زعما ما نعرفش ولا كاع ما نعرفوش، وكاع رانا نتعلموا، وانا مازالني نتعلم وراني نتعلم، وان شاء الله كي نلقى كاش وحده تحب تعلمني راني هنايا صافي. ماذا بيا نزيد نتعلم. لهنا كيما كنتو تشوفوا درت هذاك papier cuisson، وراني الطريقة تجيني سهلة باش نرفدها هكذاك ما يتحلوليش هذوك المحجبات تاوعي. لهنا كيما كنتو تشوفوا الطريقة سهله، اللي تعرف دير المحاجب واللي موالفه دير المحاجب راهي على بالها. نحطوا تشكتوكه في الوسط ونبداو نديرو. انا وشنو برك كاين لهنا في القناة تاعي من المغرب ومن مصر من لبنان كاين مشتركات راهم معايا، راني نلحق لهم الوصفة الا ما يعرفوهاش. وعلى بالي باللي ما كاش وحده ما تعرفش المحاجب، ما في مصر ولا في المغرب ولا في تونس ولا اي بلد، كاع يعرفوا المحاجب تاع الجزائريين. لهنايا راني نطيب فيهم. مزية اللي جبت معايا الطاجين من الجزائر. عباكم الحاجة المليحه اللي درتها في حياتي هي كي جبت الطاجين، وما نكذبش عليكم انا عجوزتي هي اللي قالت لي دي الطاجين، نسيت كاع، انا في راسي راني رايحة خلاص هذاك هو الصح. ومن بعد عجوزتي قالت لي لا لا لازمك تدي معاك الطاجين الروبو تاعك. المهم ديت معايا عفايس. هنايا راني كملت المحاجب تاعي واللي قعدت لي درتهم مسمن ولا معارك كيما كل واحد كيفاش يقول. شوفوا جاو ما شاء الله، صدقوني والله غير جاو يشهوا وجاو ولا اروع كما يقولوا. لهنا حبيباتي ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاعي. ودوكا مازال ما خلصش الفيديو، راني راح نديكم معايا في جوله. راني رايحة نشري واحد الطابع باش ندير لكم les sablés، راني راح ندير واحد les sablés بزاف هايلين. نخليكم تستمتعوا مع هاد الموسيقى وتشوفوا الفيديو ونعاود نولي لكم دوك شوية. لن ينسانا الله سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرضه شوقا وصلاة. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا. لا ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على المهم حبيباتي انا ال plaisir تاعي اللي ن partager معاكم حاجة اللي نحبها. انا لهنا القناة تاعي هديه، شوفوا 70% 80% حليتها باش نجوز وقتي ون partager معاكم حاجات اللي نحبهم. déjà القناة تاعي حليتها على جال وحده من la famille، هي اللي قالت لي يا اخي تعرفي طيبي وتعرفي ديري الكاطو، تعرفي ديري هكذا وصفات. قالت لي وعلاش ما تصوريهمش وتحطيهم وديري قناة وتحطيهم. انا في الاول جاتني ما نكذبش عليكم، قلت انا نحل قناة ونحط ونهضر impossible، surtout انا نحشم بزاف. ومن بعد دارت لي ال courage، قالت لي وعلاش لا، لا normal هضري معاهم. و normal حس ديريهم كي تهضري مع ناس تعرفيهم. بديت ومن بعد كي وليت نهضر حسيت روحي à l'aise، نقصر، نهضر، نلحق لكم الوصفه تلحق لكم خير ملي كي نكتب لكم. هذه هي، normalement كاع راكم متفقين معايا. وهكذا حليت تاعي. على بالي بلي ما عنديش بزاف المشتركين، ان شاء الله مع الوقت، ان شاء الله يا ربي تطلع القناة تاعي ويولوا فيها عشرات الالاف ان شاء الله المشتركين. انا ان شاء الله يا ربي يعجبكم ولا يعجبكم كاع les vidéos تاوعي، parce que والله غير نبارطاجيهم معاكم من قلبي، والباقي يولي لكم نتوما. هذه هي. لهنا راني بلاصة اللي نحبها بزاف واللي هما الماعن تاع الكوزينه. نموت على les moules، السنيوات تاع décoration تاع، المهم حاجة جميع حاجة فيها ماعن وفيها كوزينه انايا نموت عليها. شوفوا كاين كلش عند هاد magasin كبير يبيع كلش، عباك كي تدخلي ليه ما تقدريش ما تشريش. انا من داك ندخل باش غير نشوف ومن بعد نرفد حاجه، ما تقدريش، surtout اللي يحبوا الماعن ويحبوا الكوزينة ويحبوا هاد العفايس. كيما نقولوا حنا في الجزائر كل واحد واش عنده مرض، كاين اللي عنده مرض تاع تليفونات، كاين اللي عنده مرض تاع الحوايج، كاين اللي عنده مرض تاع الماكياج، الروايح، كل واحد واش عنده. انا المرض تاعي هما الماعن، نحب الماعن، les moules، المهم جميع حاجة نطيب بها ال gâteau، surtout ال gâteau. انا نحب بزاف الكاطو، نحب نخدم الكاطو، نحب الماعن تاع الكاطو. حاجة اللي نلقاها للكاطو ما نقدرش ما نديش منها يا لو كان حاجه. المهم كل واحد والمقدور تاعو. هذه هي حبيباتي، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. على بالي بلي هضرت بزاف والفيديو راهو طويل، mais معليش، ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تستمتعوا معايا. دوك حنزيد نخليكم تستمتعوا بهاد الموسيقى وتزيدوا تشوفوا الماعن وتشوفوا واش شفت انا تاني، ومن بعد نعاود نولي لكم باش نبقيكم على خير. حبيباتي، راني لحقت نهاية الفيديو تاعي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعي تاع نهار اليوم وتكون عجبتكم الوصفه. سييت نبارطاجي معاكم ال maximum ونقصر معاكم هكذا، نوالف الهضرة معاكم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. ما تنساونيش بالتعليقات تاعكم، بارطاجيو مع احبابكم. دوك ان شاء الله ما علينا غير نقولوا ربي يلاقينا في ساعة الخير. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.